والله العظيم ما تنبغي ندوي في هذا ال sujet، ولكني للقدر راي اخر. وشوفوا معنا المنتخب النسوي ديالنا الاقل من 17 سنة مع من غيلعب التصفيات الافريقية المؤهله لكاس العالم. واخ Et officiellement مرحبا بكم في الجزء الثاني ديال مسلسل الخريطة، فوز بدون ميطه. هذاك الشيء ديال سامحيني اشكري قربة غي علاش شفتي الخريطة مشيتي تجري. هذا استرجعوا. عرفتي ال retour فين؟ في بركان. واخ ماما ماما مشات غضبانه شكون يردها. ماما ماما هربه من الخريطة خافت تعضها. واجي تلعبي ما كان لا خريطة لا والو، غاجي تلعبي اخوي. والدرجات عيط فاتحة جيب الخريطة، فاتحة جي هنايا جيب الخريطة، فاتحة مريضه تلي مريضه، فاطمة هاد الخريطة لهنا، خريطة لا خريطة ما تجبدش ليا. والله خويا انا ما كان الدرجات يلعبوا بالقفاطن وبالتكاشط وينقشوا يديهم ورجليهم، اي حاجة فيها la touche ديال المغرب والمغاربة يلعبوا بها. باش بنادم ما لقى ما يدوي، واخا تعرف طراسيها بالعكر حطيها هنا حمراء يا ربي، يا ودي ديك الخريطة زينة. المهم اخويا اش نقول لك، الناس بقى يقولنا حق الفتنة ما الفتنة، حتى الفتنة قلت لك انا عيط الراكنار هز الشاقور غادي نتحاربوا غادي في القريب، راه حنا تندافعوا على راسنا وصافي بطريقة مضحكة وحبيه. بنادم تيتعدى عليك تدافع على راسك وصافي فتنة. قلت لك انا هزو تاد وغادي.